بسم الله الرحمن الرحيم يا رازق يا فتاح يا وهاب يا رازق يا فتاح يا وهاب يا رازق يا فتاح يا وهاب يا غني يا مغني يا باسط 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 يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله سبحان الله أبدا الأبدا سبحان الله أبدا الأبدا سبحان الله أبدا الأبدا سبحان الله أبدا الأبدا يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد ولا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا رحمن يا مسبب الأسباب يا رحمن يا مسبب الأسباب هو الملك القدوس السلام واغفره لي يا خير الغافرين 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله العليم الحليم سبحان الله الحي القيوم
سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم حسبي الخالق من المخلوقين لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين سبحان القائم الدائم يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين ولا حول ولا قوة إلا بالله يا حنان يا منان يا كريم يا حنان يا منان يا كريم يا حنان يا منان يا كريم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا العزة والجبروت أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
سبحان الرؤوف الرحيم سبحان الرؤوف الرحيم يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا وهاب يا مفتح الأبواب يا وهاب يا مفتح الأبواب يا وهاب يا مفتح الأبواب يا قاضي الحاجات يا رازق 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار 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 لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار يا حنان يا منان يا دائم يا رحمن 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 إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بعزة الله أعوذ بعزة الله إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بمغفرة الله أعوذ بمغفرة الله أعوذ بمغفرة الله أعوذ بمغفرة الله إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بسلطان الله أعوذ بسلطان الله أعوذ بسلطان الله إياك نعبد وإياك نستعين سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد إياك نعبد وإياك نستعين سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء
قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله إياك نعبد وإياك نستعين سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد إياك نعبد وإياك نستعين سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الفرد الصمد إياك نعبد وإياك نستعين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين إياك نعبد وإياك نستعين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين إياك نعبد وإياك نستعين حسبي الرازق من المرزوقين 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 إياك نعبد وإياك نستعين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين إياك نعبد وإياك نستعين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا
ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا مغني البائس الفقير يا مغني